هذا. لا حول الله، حالات غرق يا ناس. طلعوا هذا الشلال اللي غرقت فيه العالم. مي تضرب لعندي هاني. طلع تلفوني كيف صار. يا اخوان في ناس موجود هنا ترى، بس ما هم قادرين ينزلوا له. العالم كانت قاعدة تحت الجسر هذا، صليتوا على النبي، جاء السيل اخذهم. في ناس طاح هنا وفي ناس جابوه من البحر الميت. ترى شايفين يا اخوان، هسه تحركت، هسه تحركت الهليكوبتر، حركتها النائبة ابتسام ام صخر، والله والنعم فيها، والنعم فيك يا ام صخر. ابو لجين احنا على الجسر تبع المي السخنة. وين الطيارة؟ هي الطيارة، هي الطيارة، هي الطيران، هي الطيران وصل هسه بعد ما العالم مات. هي الطيران. زي ما انتم شايفين هسه وصلت الطيارة. ونعم فيهم. يا رب تلطف. لا تطلع دار الجسر، الجسر بخوف. يا الله. تعال على الجسر يا رجل. روح وراه محمد، روح وراه. ايوه يا ربي.